احنا اتحاد تيغو العراق اكثر من 16,000 عضو في صفحة الفيسبوك باسم اتحاد تيغو العراق. اتحاد تيغو العراق من العديد من الامور الانسانية مثل مساعدة الايتام، الحشد الشعبي، وعندنا نشاطات قمنا بها. واحنا كاتحاد معترف من قبل وزارة الشباب تحت اطار اتحاد السيارات العراقي. واليوم احنا عندنا تجمع يخص الاقتصاد العراقي ايضا، ومن خلال معرض بغداد الدولي وطرح سيارات شيري من خلال اسم ال group ايضا سيارات شيري الجيل الجديد تيغو 5، تيغو 8 وهذا. Firstly, I want to take this opportunity to thank the Iraqi people to choose Chery and welcome to Chery Auto Show brand. Okay, Chery is one of biggest Chinese brand in China. والله الإعازات والدافع للاتحاد تيغو العراقي، التجمع الحلو واللمه الحلوة مال الشباب والطلعات، المشات، السفرات مالتنا، الحالات الانسانية للعالم المحتاجه او فشل هاي كل تجمع نلم لهم وننطيهم.